يلا غا بالفكرة. كان سيدي الصندوق الدولي، الصندوق البنك العالمي كيسلف العالم كله، العالم كامل كيتسلف، الامريكان، الشينوا، كل الدول العربية، راه بلا ما نسولكم راه كاع مسلفين، راه كاين اللي فيه بوخ، راه كلشي عنده كريدي. جاو مراكش داروا اجتماع، ملي سالاو الاجتماع هبطوا للشارع ويدخلوا لجامع الفنا. سبحان الله، ما يجيو على الحلقة ديال هاد الجوج المسيح ونسيبو. اش داروا اليوم؟ تعرفت مراكش دمهم خفيف، كيفرحوا بال touristes، شدوا منديل وشطحوا البنك الدولي. البنك الدولي مشطح العالم كله، وهاد شطحوه، هادو شطحوا لينا صندوق المسؤولين عن البنك الدولي، وقالوا هذوك الناس واحد الكلمة حق في بلادنا، وقالوا هذه بلاد الأمان والسلم والسلام. المغرب اللي عنده مشاريع باش يرد الكريدي نموذج، وفرحوا مشاو. وهاد الناس لا حب الوطن، حب الوطن كيجري في الدم، راه ماشي كيتشرى بالفلوس. هاد الناس بعثوا ليا، ما قارينش السياسة، ما قارين والو، ولكن شطحوا البنك الدولي. غريبة القلب، وما دواها كاع الصحافة، كيدوها على شي فنانة مخاصمة مع فنان، ولا فنانة نقصت مني ولا شي لعيبة ولا صافي الخاوية. أما بالنسبة لواحد الفنانة بحال هادو يتساهلوا كل خير، وانتم كتمالوا واحد التصفيق على هاد الفنان، يتساهلوا كل خير، ولا أحترمهم وأقدرهم. راه حب الوطن راه كيجري في الدم، المراكشي كلهم بحال وهادو السمعة زينة المدينة. أنا اللي ندوي، أنا اللي ندوي، تا تبغي تدوي بوحدك. شكرا لكم وشكرا لهاد الناس على حسن الاستقبال. هاد الناس ديال أيت عتاب، المرة الثانية اللي كنمشي مع خويا شرقي هنايا، وهاد الناس راه بلاد الكرم، بلاد الزيت العود والكركاع والخيرات ديال الناس والطبيعة الوطنية. وشكرا لكم.